ومن استعان بالله معتمدا بقلبه عليه أعانه، ومن لجأ إليه واحتمى بجنابه عصمه وصانه، ومن تحمل في سبيله الأثقال والمشاق سهلها عليه وهونها، ومن قصده صادقا كفاه وزين له مسالك الخير وحسنها. فكيف يخاف الخلق من يعلم أن الأجل محتوم؟ وكيف يخشى الفقر من تيقن أن الرزق مقسوم؟ وكيف يتسخط من المصائب والمكاره من يعلم أن الله هو الذي قدرها؟ وكيف لا يحتسب ثوابها ويرجو ذخرها من يعلم أن الله هو الذي أجراها ودبرها؟ فإذا آمن العبد بذلك سهل الله عليه الملمات والمصائب ورزقه الثبات عند ورود المصائب. قال تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.